صدام الدروبي طبعا كان خطيب جامع في محافظة ريمة ومن حفظة كتاب الله في جمعية الإصلاح الخيرية، وكان من الشباب الإصلاحيين الطيبين المحترمين المؤدبين داخل محافظة ريمة، وكان الجميع يشيد به وكان الجميع خلفه اصطفوا للصلاة. وعندما سافر إلى هولندا لا ندري أيش الذي حصل، هل في خلل؟ ما الله أعلم، لكن في الخلاصة وما فيها أنه هذا الشخص يمثل نفسه، لا يمثل أبناء محافظة ريمة الشرفاء، ولا يمثل أبناء الدروبي بيت الدروبي، ولا يمثل أبناء اليمن، ولا يمثل أحد. فهذه العينات هي موجودة سواء كانت في الداخل ولا في الخارج ولا في دول أخرى، في كل مكان الحثالة موجود عند الناس كلهم. سلامي.